يلا ابو ضياء. ابو ضاوي، شنو اليوم هاي؟ اليوم عندنا تمن باقله بشبنت. تمن باقله بشبنت. ما شاء الله. معاكم الشيف ابو ضياء على قناة يوتيوب. حياك، ماجور ابو ضياء، ماجور. وذاك الجدر شنو الثاني؟ هم تمن باقله. احسن. ما شاء الله، ماجور ماجور ابو ضياء. هسه نجي باقله تمن بشبنت مزيد احسن كل. اللهم صل على محمد وال محمد. وهذا ابو ضاوي راح يبزل التمن، تمن بباجله وشبنت بزيل على الطريقة مالته هاي. يلا ابو ضاوي. يلا عبد الله، تعالوا يا، تعالوا يا ابو ضاوي، تعال ابزل، تعال ابزل يا، تعال.